برهان ذاته ما كان عنده قيمة كده كلها. الانقلاب الاول ده 23 ساعة اللي مسكها عوض بن عوف، برهان ما كان عنده دور ولا كان موجود ولا كان محسوب ذاته كظالم. الادارة كانت، برهان ده كان بيقعد زي الحرس طبعا. دي الحقيقة اصلا. برهان دي كيف؟ دي كيف لا تلف، دي كيف 24 ساعة. لاقوه هليكوبتر بره، يقول لي حاصل كده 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 وانت جايبين نجيبك، دايرين نجيبك. مجلس السيادة، المجلس العسكري. عشان يسحب المتظاهرين ده ويسيب الاسلاميين. ها؟ ده هو ده دي التسلسل. تتذكروا برضه قريب ده وهذا في يوم من الايام اتكلم كلام بطال جدا في السودان. قال شنو؟ تذكروا؟ اتكلم كلام بطال كده في حقه. طيب انا اقول لكم حاجة وده برضه احفظوه والله العظيم. اليوم الثاني بالليل، اليوم الثاني قال كلامه ده اظن في نهار ولا حاجة كده. مشى غير كلامه ثاني في ايوه. طيب اليوم الثاني من كلامه ده في لمشه، اليوم الثاني وقال كلام ده نهار بالليل زي الساعة 10 بالليل، لقينا تليفونات، قال يا اخوانا في ناس دايرين. وين نحن؟ احنا قاعدين في عرب، احنا قاعدين في عرب. قال لنا يا اخوانا الكلام اللي قاله برهان ما تشتغلوا، ما تشتغلوا الكلام ده يا اخوان. احنا قلنا الكلام ده لاننا معصورين، مضغوطين من امريكا، مضغوطين من فرنسا، مضغوطين من كده، ودايرين نقول الكلام ده لكم وانتوا يا اخوانا اشتغلوا شغلكم، ولانه انعكس كلامه ده على الجبهة ده. طبعا هذا القتال. المصباح وكده وقفوا الشغل. القتال تغطوس بعض، وقال له هو يزول اجري ينتزل للناس، فغير كلامه بقى مش غير كلامه بالطريقة اللي شفت كله. لكن هل يستطيع ان يعمل حاجة؟ ما يقدر. No. اصلا ما يقدر، no. هو كده القوات الموجودة في الساحة الان، احمدوا الله انتوا وضعكم الان فيه، انتوا leader منا ما leader السوق اسرع. نحن برهان معنا 100% متفقين، احنا موافقين. السلام عليكم. نحن عايزين نبغى الشعر برهان طلعنا، احنا برهان ده بيقعد 5. لا لا، ما في الحكومة دارين اجراءات تمشي، والحكم العسكري فترة دارين يقعد 5 فيها تعمل حاجات كده كده. نديه 5، لكن يا اخوي 5 ما دي احنا برضه هنعمل واحد اثنين ثلاثة اربعة نعمل. يا اخونا نحن دايرين الناس يفهموا انه نحن اصلا ما غافلين.